بسم الله الرحمن الرحيم. كما وعدتكم في الاسبوع الماضي على انني غندير لكم واحد الفيديو خاص بالكحه، ديك الكحه اللي تتشد الدراري الصغار خصوصا في هذا الوقت هذا البرد، راه هي البدايه ديال الكحه وهي المشكل اللي تيكون عند اكثريه ديال الاسر. على اي هذه الوصفه هذه راه سهله، تنحتاجوا كما قلت لكم كاس ديال الحليب، ها هو خويا كاس ديال الحليب نديروه في كاسرونه. غادي نحتاجوا البصله محكوكه، ها هي من الاحسن تكون حمراء لان حمراء تتكون شويه عندها تكون مجهده شويه. وتنخلط كلشي هنا الخليط، نخلط بحال هكا ثم تنقبض وتنجعل العافيه ديالي، تنشعل العافيه تنشعل البوطه. ها هي واحد شويه غادي نحتاج كذلك واحد الصفايه باش غنصفي، وكاس ديال الحليب وكاس، ها هو غادي نحتاج الكاس حتى هو، حتى من بعد غادي نوريكم. نحتاج كاس، ها هو. بالنسبه لهذه الوصفه هذه تنحتاج كما قلت لكم البصله والحليب لا غير. تنفيض سميتو نحك البصله كما قلت لكم، تندير البصله وتنخوي عليها الحليب وتنشعل النار على المكون هذا وتنصفيه. انا غادي نصفيه واحد شويه وغادي او قريب يفيض الحليب. اون فوا غير يفيض الحليب غادي نصفيه وغادي نبردو كما غنوريكم دابا. انا غنوريها لكم شويه حدا نوريكم في سميتو في الفيديو، وكونوا على يقين بان راه دواء افيكاس قسما بالله، تنحلف عليها باليمين ديالي، الى ان الدري الا شربوه اليوم في الليل غدا في الصباح غادي يصبح لك هاني فيه سكر. ولكن غادي تزيدوا المره الثانيه والمره الثالثه، ثلاثه خطرات في سميتو تابعه. ولكن في الليل منين يبغي ينعس يشرب وينعس، في الصباح رد لي الخبار. انا اللي غنطلب منكم ديروا ابوني باش يوصلكم الجديد، دائما يوصلكم الجديد، لان غادي نقلب على الجديد وغنجيبو، والجديد غادي يكون في المستوى اللي غتشكروني عليه. انا ما تنطلب لا جام لا حتى شي حاجه، ما تنطلب ان كانت شي حاجه اهلا وسهلا، ما كانتش راه الدنيا هاني، ولكن انا الاستفاده والناس يستافدوا من هذه الوصفه فقط، هادشي اللي تنطلب منكم. وبالتالي ها هو الحليب فاض، ها هو غادي نقبض الان، غادي نصفيه، ها هو غادي نصفي الحليب، ها هو الحليب، ها هو تصفى الحليب مزيان صافي. هذا المكون ها هو تنقبض هذا الحليب، هذا ها هو كاس ديال الحليب، غادي نبردو حتى تيبرد، حتى تيولي دافي، ماشي برد كاع، يولي دافي. وكاين الدراري الصغار انهم اللي ما تيقدروش يشربوا لانه شويه بحال مر، ماشي مر، واحد لا المذاق ديالو شويه قاصح، شويه ماشي قاصح. المهم دير خلط ليه، دير له شويه ديال العسل الا كانت العسل حار، ما كانش الا كنقدر اللي يقدر يشربوا هكاك، راه افيكاس. وما تسمحوا لياش الا كنت تنكذب على شي واحد ولا شي حاجه، قسما بالله الا وصفه في المستوى، ووصفه اللي غادي يبرع عليها الكبير والصغير، خصوصا الصغار هما اللي تيعيشوا مشكل ديال الكحه. وردوا لي الخبر بالله يرحم الوالدين ولا اللي عجبكم ديروا ديك الساعات. تحياتي للجميع، موعدنا في وصفه اخرى ان شاء الله. غادي نقلب على وصفه اللي ان شاء الله اللي غتكون في المستوى اللي تعطي النتيجه، ماشي غنبدا انني من اجل شي حاجه ولا لا ابدا. اللي نطلب منكم الله يرحم الوالدين فقط، اللي سمع هذا الشيء هذا واللي شاف هذا الشيء هذا واستافد وفعلا استافد، يرحم لي الوالدين لا غير. واللي بغى يدير ابوني يديروا باش يوصلوا الجديد. هادشي اللي غادي نقول لكم. وتحياتي للجميع، لا اللي دار جام لا اللي ما دارش لا اللي معايا اللي ضدي، تحياتي للجميع.